اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. يسعدني الحقيقه ويشرفني اني اعلن عن وجود ECG Test Yourself كورس جميل جدا. يعني ان ديبث، ما هوش كورس بسيط في الاي سي جيهات، انواع مختلفه منها الريال اي سي جيز، من الالستريشنز، وبنعملها من نظام الدردشه. فاكرين مع فنجان قهوه الدكتور طارق، الفنجان الاحمر ده اللي كنت دايما امسكه وندردش مع بعض؟ هي هتبقى دردشه في الاي سي جي بكيسز، بريال كيسز. عيان عنده ضغط جاله الاي سي جي كذا، وندردش مع الحالات مع بعضنا. كورس يعني تحفه خيال يعني. اتفضلوا، اهلا بيكم عندنا في www.midlearn.academy. والكورس الحقيقه متاح مجانا للجماعه اللي هيشتركوا، او مش نقول يشتركوا، للي هي ريجستر، يعني اللي بيسجلوا اسمائهم، معذره، اللي يسجلوا اسمائهم خلال الثلاث ايام الجايه هيتاح ليهم الكورس مجانا، يقتنوه وبراحتهم بقى بعد كده ينطلقوا. فاهلا بيكم جميعا، ويا ريت تقولوا لزملائكم من خلال النهارده السوشيال ميديا، تعرفوهم، تقولوا لهم لما تقابلوا، يعني عشان لان المده محدوده، توصلوا لهم بس الرساله كامله. فاهلا بجميع احباء ميدليرن. عندنا الحمد لله درر جوه midlearn.academy. اللينك هتبقى محطوطه في البوكس اللي تحت، تدخلوا عليه على الصفحه الاولى، تقدروا بقى تختاروا الكورس ده وتدخلوا عليه. هيعجبكم جدا. الناس اللي بعد بالذات بقى انا بنصح تخلصوا الكورس الكبير الاصل اللي هو 3 ليفلز، وبعدها تعملوا الكويك ريفيو كده، تنشيط، وبعد كده تدخلوا على ده اللي هو ECG Test Yourself، ده كورس ثالث. وفي واحد رابع جميل قوي اسمه EKG ترينر، انا شغال فيه وهقول لكم عنه قريب. دعواتكم بس. يلا على بركة الله، اللي عاوز يقتني هذا الكورس يدخل دلوقتي يقول لزمايله، اهم حاجة دي عشان بس يعني لازم نهتم ببعضنا. او تقول لزميلاتها، وبس يدخلوا يكليك اللينك. واهلا بيكم معنا في www.midlearn.academy. يلا على بركة الله. باي باي، شكرا.